صباح يوم الاثنين 8 أغسطس عام 2005. موظفين البنك المركزي البرازيلي بمدينة فورتاليزا فتحوا باب خزنة البنك مثل كل يوم، وكانت الصدمة. لقوا الخزنة فاضية، ما فيها ريال برازيلي واحد، بدون أي آثار كسر أو انفجار أو عملية سطو برهائن. اختفى من الخزنة أكثر من 164 مليون ريال برازيلي، يعني أكثر من 3 طن عملة ورقية. ما شافوا أي شيء غريب إلا حفرة بالأرض كانت بتودي لنفق. مين اللي سرق المبلغ وإمتى وكيف؟ والسؤال الأهم، كيف قدروا يسحبوا هذا الكم الهائل من العملة الورقية برا البنك؟ وهل قدروا يتخلصوا من ملايين الريالات بعد ما سرقوها؟ لأنه كل ريال كان بمثابة رصاصة الرحمة بالنسبة للعصابة. تشكيل عصابي بقيادة 3 أشخاص تحولوا لكابوس أسود للشرطة البرازيلية. العصابة كسبت ملايين الريالات، ولكن خسرت زمام السيطرة. فرع البنك المركزي بفورتاليزا بالبرازيل ما كان بنك عادي بيستقبل المودعين على الشبابيك وينتهي يومه بسلام. هذا المكان كان بيحتفظ بكميات ضخمة من العملة النقدية المستعملة اللي خرجت من التداول، وكانت بانتظار الفرز والتقييم قبل ما يتم التخلص منها. وللعلم، طبيعة المال المستعمل بيصعب عمليات تتبعه، بالرغم من امتلاك كل ورقة لرقم تسلسلي خاص فيها. ولكن تتبع ملايين الأوراق بعد ما تطلع من البنك وتتوزع بالسوق هذا شيء شبه مستحيل. بس بالنسبة لمجموعة كانت عم تدور عن أكبر غنيمة ممكنة، كان أكبر تحدي بيواجهوه مبلغ هائل موجود بخزنة واحدة داخل مبنى محصن. كيف فينا نوصل له؟ وكيف فينا نطلعه من هذا المكان؟ عملية بنك فورتاليزا تضمنت عدة عناصر، من حفر لقيادة ميدانية بالإضافة لتخطيط ودعم فني. والبداية حتكون من ملك الأنفاق مويزيس تيشيرا دا سيلفا. مويزيس عام 2001 كان محكوم 25 سنة سجن، وكان نزيل بسجن كارين ديرو سيء الصيت بمدينة ساو باولو. قدر بمساعدة 100 سجين يحفروا نفق تحت السجن ويهربوا ويتواروا عن أنظار الشرطة لسنين. اشتبه لاحقا بتخطيطه لعملية سرقة بعام 2004 من خلال نفق بطول أكثر من 100 متر استهدف شركة نقل أموال نفذها فريقه خلال دقائق معدودة. مويزيس تيشيرا دا سيلفا ما كان عالم جيولوجي، ولكن اكتسب خبرة مكنته من قراءة باطن الأرض اللي خلته يعرف كل حبة رمل من وين بتنشال وين تنحط، ويهندس طرق تحت الأرض ليوصل لأي هدف بده إياه. أما بالنسبة لعنصر القيادة الميدانية للعملية فكانت من نصيب أنطونيو جوسيفان الملقب بالألماني. وبحسب المصادر الرسمية ذكرت أنه أنطونيو تولى القيادة الميدانية بالعملية من البداية للنهاية، ولكن عناصر الحفر والقيادة بيحتاجوا لدعم فني وتخطيط اللي كان من نصيب ماركوس روجيريو. رسم حجم وطول النفق وخطط لتدعيمه وإضافة عناصر التهوية والإضاءة. أضاف التفاصيل اللي بتفرق بين نفق ينجح ونفق ينهار قبل ما يوصل لهدفه. 3 أشخاص ب3 مهارات مختلفة تماما، خبرة سابقة بالهروب عبر الأنفاق، قدرة على التنظيم والقيادة الميدانية، ومعرفة هندسية تضمن أنه الحلم ما ينهار أبدا. وبعد ما رسمت العملية بالكامل كانت بحاجة لشيء واحد، المكان اللي يبدأوا منه الخطة. وبعد تفكير طويل استأجروا بيت أرضي صغير على بعد كم 100 متر من البنك المركزي، وحولوا البيت لمقر شركة متخصصة بالعشب الصناعي وتنسيق الحدائق. والحركة بالشقة كانت طبيعية، ناس عم تزور المقر، مواد كعينات من منتجات الشركة طالعة للبيت ونازلة، وسيارة متخصصة لتوزيع المنتجات الخاصة بالشركة. بس كل هاد كان سيناريو محبوك بعناية مريبة. ناس بعتمة الليل عم تحفر بالجهة الخلفية لهالبيت، نفق وجهته البنك المركزي. أنطونيو بمساعدة ماركوس عم يراقبوا ويخططوا بالنهار، مويزيس عم يحفر النفق بعتم الليل.
اختاروا الخيار الأأمن وقالوا نوصل للبنك عايشين وناخد المصاري أسلم من إنه نقتحم مكان بموقع حساس وحراسة مشددة على مدار 24 ساعة. تركيبة النفق كانت كالتالي: حسب المصادر الرسمية طول النفق بيتراوح من 75 ل 80 متر ومجهز بإضاءة ووسائل تهوية ودعامات لتخليه متماسك، خصوصا أنه طبيعة التربة بالمكان رملية. 3 شهور وكل يوم كان عم يخلق فيه احتمال جديد لإنهاء العملية ودفنها من أساسها. جاري لاحظ أي شيء أو صوت حفر ينسمع بالشارع، مخلفات تنترك بمكان خطأ، أو ينهار النفق فجأة فينهي اللي فيه ويقتل الخطة من أساسها. كانت عملية الحفر مستمرة وما في أي شخص لمحهم لمحة سريعة. وطبعا العامل المساعد بكل هالعملية إنه الحفر كان بالقسم الخلفي للبيت اللي استأجروه وتحت عتمة الليل. وبعد 3 شهور من الحفر بصمت احتاجت المجموعة لليلة واحدة بس حتى تعرف إذا كان هالعمل نجح أو لا. وخلال إجازة البنك المركزي بنهاية الأسبوع بين 5 و6 من أغسطس وصلت عناصر المجموعة من خلال النفق لأرضية الخزنة بدون مواجهة ولا اقتحام. طلعوا للخزنة من تحت 7 أرض، فاتوا على الخزنة ونقلوا أكثر من 3 طن من الأوراق النقدية للنفق ومن النفق للبيت. ويا ترى كيف نقلوا هذا الكم الهائل من المصاري من النفق للبيت؟ حسب المصادر الرسمية مجموعة أنطونيو كانت مادة مشمع بلاستيك من بداية النفق لنهايته. مجموعة تنزل المصاري بفتحة النفق ومجموعة تانية تدفشه بكل سهولة وانسيابية. فكرة مجنونة وساعدتهم على سحب مبلغ أكثر من 164 مليون ريال برازيلي. العملية اللي احتاجت لشهور من التخطيط انتهت خلال ساعات، وغادروا مكان الخزنة من النفق اللي اجوا منه بدون أي مشهد تقليدي لعمليات السرقة اللي منعرفها أو مرت علينا. صباح يوم الاثنين 8 أغسطس عام 2005 الموظفين دخلوا الخزنة ولقوها فاضية تماما، وكانوا بحالة ذهول تام. وبظل الصدمة شافوا فتحة النفق اللي بالأرض. بحضور رئيس القطاع الأمني للبنك لموقع الحادثة، مدير البنك طلب مراجعة كاميرات المراقبة الخاصة بكشف الحركة داخل الخزنة. والصدمة أنه كانت متوقفة عن العمل وقت حدوث عملية السرقة. والسؤال: هل كان هالشي مجرد خلل أمني أو إهمال أو في عامل مساعد من الداخل؟ وبكل الاحتمالات ما في أي طرح منها محسوم. بداية التحقيقات، الشرطة البرازيلية عم تعاين المكان لتلاقي أي مستمسك. لمحوا طرف خيط صغير كتير كان بمثابة أول نقطة لتفكيك العملية وكشف عصابة أنطونيو. بحسب شهادة رئيس التحقيق الفيدرالي أنطونيو سانتوس، بعد الكشف الجنائي على النفق أحد العناصر الأمنية لفت نظره شريحة خط موبايل بالأرض. بعد فحص البطاقة ومعاينتها لقوا باركود السيم تم إزالته للتمويه عن هوية الشخص أو مكان شرائه. المحققين حللوا الاتصالات وهالشي ساعدهم على بناء مسار للمكالمات، واللي وصلهم لمكالمة ظاهرة طبيعي جدا. الحديث كان عن عملية شراء لكمية كبيرة من المطاط اللي بيتم استخدامه بتحزيم المصاري. وهالمكالمة كانت بمثابة مستمسك، وزادت أهميته كدليل وقت انحط بجانبه دلائل تانية. اتصالات ما لها تفسير، أشخاص ما بيتناسب انفاقهم مع دخلهم، وحركة مبالغ نقدية سريعة. وهون تغير سؤال المحققين، وما عاد سألوا مين حفر النفق، بل مين هالشخص اللي بيمتلك هالثروة مجهولة المصدر. الملايين طلعت من تحت الأرض وبلشت تنتشر بالشوارع على مرأى أجهزة أمن الدولة البرازيلية. عمليات شراء وإيداعات، ولاحظوا عملية غسيل أموال مهولة بتحويلها لعقارات وسيارات وأراضي. أثار أحد المشتبه فيهن الشك، والبداية كانت بإيداعات يومية بتقارب 10,000 ريال. عمليات شراء لعقارات بأسعار مبالغ فيها عن سعرها الحقيقي. عقار قيمته 100,000 ريال ينشرى ب200,000 ريال برازيلي، وطبعا هذا تصرف غير منطقي أبدا. وعلى الطرف الثاني من وجهة نظر مجموعة أنطونيو فهو منطقي جدا. شرعنة هالملايين المسروقة وتقنينها بأسرع وقت ممكن. بس كان كل إيداع يترك سجل، وكل عملية شراء تترك اسم، وكل شخص من معارف مجموعة أنطونيو كان يوسع دائرة الخطر عليهم
والملايين اللي كانت عم تنصرف وتنغسل كانت عم تنادي بأسماء المجموعة اسم، والشرطة كانت عم تجمع الخيوط بمساعدة صوت الملايين المسروقة. شوارع فورتاليزا. بعد انتشار خبر السرقة وحجم المبلغ المسروق، ظهر تحدي جديد لمجموعة أنطونيو. كل أصحاب السوابق والمتزعمين لأشد وأشرس العصابات الإجرامية بالبرازيل حطوا نصاب عيونهم أنطونيو وكل شخص بيتبع له. وبحسب مصادر رسمية ومصادر إعلامية، تعرض بعض أفراد مجموعة أنطونيو للخطف والابتزاز لقاء الحصول على فديات مالية، وتم دفع الفديات من الأموال المسروقة. وبهالحالة مجموعة أنطونيو صارت مطاردة من عصابات إجرامية والسلطات الأمنية البرازيلية. الأجهزة الأمنية عم تشتغل ليل نهار بساعات عمل متواصلة، وعم يرتبوا لعملية محكمة حتى تمسك فيها التشكيل الإجرامي بالكامل، وعلى رأسهم أنطونيو الملقب بالألماني. تمت مراقبة تحركات أنطونيو، وأنطونيو كان كل ما يحس فيهم يختفي من الوجود. بشهر فبراير عام 2008 تم إلقاء القبض على أنطونيو بعاصمة البرازيل برازيليا. أنطونيو بعد ما غادر فورتاليزا وزور هوية جديدة باسم جديد، أظهر نفسه كمزارع بسيط بيمتلك أرض صغيرة وبيت صغير متواضع. خلق هوية جديدة أخرت لحظة النهاية الحتمية، ولكن ما قدرت تمسح الماضي. انحكم على أنطونيو بأحكام طويلة بقضايا متعددة، من السرقة وغسيل الأموال وتكوين عصابي بيهدد الأمن القومي البرازيلي. وبعد سنين من محكومية أنطونيو حاول الهروب من السجن بعام 2017، ولكن أصيب خلال المواجهة مع أفراد الشرطة البرازيلية وتم نقله لسجن اتحادي شديد الحراسة. أما ماركوس فكانت نهايته معقدة شوي. تم اعتقاله قبل اعتقال أنطونيو بسنة، وتحديدا بعام 2007 بولاية ساو باولو، ولكن ماركوس كان بمثابة لغم انفجر بعام 2011. اقتحمت مجموعة مسلحة السجن اللي محبوس فيه ماركوس، وهرب مع عدد من السجناء. وضل ماركوس لما يقارب 12 سنة هربان من العدالة، لوقت ما تم إلقاء القبض عليه مرة تانية بشهر سبتمبر عام 2023 بولاية ساو باولو. وبالنسبة لمويزيس، الشخص اللي ارتبط اسمه بخبرة الأنفاق، بشهر يوليو عام 2009 تم إلقاء القبض عليه بساو باولو. صدر بحقه حكم بالسجن 16 سنة، وخفض لاحقا بالاستئناف ل 14 سنة. بحسب رواية رئيس التحقيق، انتهت العملية باعتقال أنطونيو وماركوس ومويزيس وعدد كبير من أفراد التشكيل الإجرامي، بس القبض عليهم ما كان نهاية القصة. أدانت المحكمة الفيدرالية بولاية سيارا 119 متهم ضمن 28 قضية بأحكام تراوحت بين 3 سنين و170 سنة، وشملت التهم السرقة المشددة وتكوين عصابي وغسل الأموال والاختطاف مقابل فدية. ومصادر تانية تحدثت عن 133 شخص مدان ومتهم، 119 شخص بالدرجة الأولى وتبرئة 13 شخص تانيين. وبين عامين 2007 و2013 تم إقامة 77 عملية مزاد لأصول مصادرة بين عقارات وسيارات ومواشي، وانجمع من خلالها 12.5 مليون ريال برازيلي. وبعام 2023 ذكرت مصادر أنه ما تم استرداده ما بيتجاوز 60 مليون ريال برازيلي. والأغرب أنه أكبر سرقة بتاريخ البنوك ما انتهت بمشهد صريح وواضح. نعم، تم إلقاء القبض على أنطونيو ومجموعته، بس 65% من قيمة المبلغ المسروق ما رجع. مبالغ انصرفت بعد عملية السرقة مباشرة، وأجزاء ضاعت داخل شبكة من الأشخاص والصفقات والجرائم اللاحقة. مجموعة أنطونيو تم اعتقالها، ولكن الكابوس ما انتهى، لأنه اللي سرقوه كان مستحيل، والمستحيل ما بينرد أبدا. وصار الوقت لنقول مو كل حقيقة بتشوف النور. بتمنى القصة تكون نالت إعجابكم، وانتظروا منا إن شاء الله بقابل الأيام قصة جديدة وملف جديد من أرشيفنا. وطبعا إذا عجبكم المحتوى لا تنسونا من دعمكم بلايك وشير وسبسكرايب.